البروكيرور جينيرال هذيك في سويسرا، هو أن القضية بعد انتهاء نزار المحكمة السويسرية والغرب سينتقل إلى ما بعد نزار، لأن القضية لا تتعلق بنزار فقط. فلهذا استمرارية هذا النظام وهذه الأسماء كلها يعني اوتوماتيكيا بعد الانتهاء من نزار والحكم على نزار سينتقلون الى ما بعد نزار. فالقضيه ماشي نزار، يعني نزار، شنقريحه، جبار مهنا، عتمنيه، طرطاق وهكذا. وشكرا. تبقى القنبلات ما هي قضيه تاع التسعينات، تبقى قنبله بالنسبه لهم على كل حال. مش راح شكرا انور خويا، تعيش. الاخ اللي قلت لي طلعني كيف اسمه احمد موسى، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، تفضل. فكوني إمام عندي حق الرد على الموضوع تاع الإمام. أوكي. أنت مانيش حاسي علاش المشاكل كاع اللي راهي صاريه تحصلوها في الإمام. إمام CCP، إمام مشكل دائما ترجعوا في الإمام، لأنه مصدر الجهل هما أنتم الأئمة صراحة. صح، بارك الله فيك. حنايا في الجزائر على الأقل، معليش ناخذوا حبه فهمتني، حبه. انا على فكره الموضوع اذا تتناقش في الشؤون الدينيه، انا اتناقش في الشؤون الدينيه. عندك مداخله على الوضع تاع البلاد، على الرؤيه. لا اتناقش لا في الشؤون الدينيه ولا في الشؤون السياسيه. انا بنتناقش علاش راكم تحصلوا في الامام في هذا النقطه. واش الامام اللي جهل في ميزك انت؟ واش جهلك الامام؟ راني نسال فيك. أنا تكلمت أنا بالمطلق، لم أتكلم على موضوع واحد. إيه راك تقول أئمة، الأئمة في الجزائر هم مصدر جهل، لأنهم أصلا عندهم رضوخ للسلطة السياسية، يعني رضوخ تسمى تاع مأجورين، يعني يعملوا بمنطق أنهم مأجورين من طرف السلطة السياسية لتمرير خطابات تخلي الشعب في حالة من الانبطاح. مثلا أعطيني الخطابات التي بالمطلق عندكم. أعطيني ما تقولش بالمطلق. في وقت القايد صالح كنتم تطبلون للقايد صالح وقاهر خارنسة وغير ذلك. بعدها جاو الجماعة تاع التسعينات اللي كانوا يقتلوا في الشعب الجزائري، صرتم تطبلون للقيادة الحالية. انتم راضخون راكعون ساجدون للنظام الجزائري ايا كان. انتم مصدر تجهيل تاع الشعب الجزائري. انتم وضعتم لكن يبقى الشعب الجزائري منبطحا. اسمح لي تفضل دافع عن نفسك. اسمح لي راك تقول كلام عام. انا اعطيني فاش راني نجهلك، اعطيني مثلا فاش راني نجهلك. انا او قلت لك عندكم حبه نزار قال على قايد صالح عنده حبه بواشيش في الراس. انت سامحني عندك حبه حمص في الراس اذا ما فهمتش الكلام تاعي. قلت لك بالمطلق توجع الانبطاح تاعكم، الرضوخ، تطبيق تعليمات. تزعفني لانكم انتم تحبوا تكون عندكم تستمدون شرعيه وانتم ليس لكم اي شرعيه. احنا تاع الشرعيه، تاع الشرعيه منكم، دين بريء منكم. اسمح لي خلاص انتهينا من الاسئله، سؤال جواب. تفضل بمداخلتك. اسمح لي المداخله تاعي. حنايا انور شكرا راني ننزل. شكرا. حنايا اسمح لي بلا ما تزعف، بلا ما غير بشويه. حنايا الائمه نتعلموا للناس الامور الدينيه، نتكلموا تكلمنا على الرشوه، تكلمنا على البيروقراطيه، تكلمتوا على ضحكوت والجماعه تاع العصابه كانوا تكلمتوا على واش دخلني في تحكوت؟ اسمح لي. واش دخلك اموال؟ انا ما نتكلمش على الاشخاص، انا نتكلم على الاوصاف، ما نتكلمش على الاشخاص، نتكلم على الاوصاف العامه، نتكلم على الاوصاف. صح. لما تتكلموا على بوتفليقه، لما كان بوتفليقه كنتوا تقولوا بوتفليقه نصره الله. لما شكون نصره الله وقيادتنا والمؤسسه العسكريه في الخطبه تاع الجمعه في المسجد، لما يكون في المسجد التي تبث في التلفزيون ما يقولش نصر الله الولي امرنا واعانه بوتفليقه وخدم وكلش.
اسمح لي علاش مانيش الخلط هذا حنا نتكلموا لما نتكلم انا على الدوله نتكلم على مؤسسات الدوله، ما نتكلمش على الاشخاص. كذبني اذا كان لما كان بوتفليقه في كرسي متحرك كان معنا نتفرج يوم الجمعه ساعه خصوصا انني نشتاق نقول نشوف شويه، تشوف المسجد، تسمع الاذان، تشوف هذيك الخطبه تاع نصر الله ولاة امورنا الذين يخدمون البلاد للصلاح عندكم نفس الكلمه يكتبوها لكم وتقراو كالببغاء. انتم مصدر جهل، انتم اصلا امام في الجزائر جمله مفيده عاجز عن تركيبها دون انه يقرا من ورقه. تفضل. اسمح لي الاخي الكريم، انت تتكلم في العموميات وحنا ما نتكلموش في العموميات، نتكلموا حنايا الائمه من الدور تاعنا نعلموا امور الدينيه، الوضوء، الصلاه، خاطينا انتوما خويا الوضوء انا نروح نشوف درك في اليوتيوب روح شوف على روحك. انا يا كي تجي في الجامعه عندي انا كي تجي خاطيني السياسه وين خليتو كلمه الحق ما نتكلموش السياسه ونصرة المظلوم ما دخلش السياسه. وين خليت كلمه الحق؟ واحد يدخل للسجن ظلما، هذه كلمه حق. الانسان اسمعني، ما ترميش رانا نتكلموا على الظلم، رانا نتكلموا على الفساد، على الافساد، على كل الموبقات رانا نتكلموا عليها، الموبقات الاجتماعيه والموبقات الدينيه. انتايا كدورك انت كمواطن ما عندكش ما عطوش تصلح ولا ما عرفتش توصل الفكره تاعك. انتو حطنا ما نعرفوكمش الناس. اسمع الناس اللي يسمعوا راهم كامل يعرفوا. الناس على بالك الناس عادت سامحني، الناس عادت تتقزز من انه تسمع خطبه الجمعه تاعكم في الائمه في الجزائر، لانه الرضوخ والانبطاح والتطبيل اللي في خطبات الجمعه تاعكم صار يسيء للدين الاسلامي كدين. على الاقل لو كان يكون شويه تحفظ، يكون شويه انتم صرتوا التطبيل ثم التطبيل ثم التطبيل. انت دورك هو قول كلمه الحق، هو توجيه الناس، هو انك تعطي. ماشي تقول لي انت راك طالع تقول لي الوضوء. واش ندير انا؟ انت تعلم من الوضوء الناس يروح اليوتيوب درك يفتح اليوتيوب يشوف. انت لازمك الخطاب تاعك يتماشى مع العصر. انا نتحداك راك تهضر غير على الوضوء، جبت اكزومبل على الوضوء. انت اللي مديتو ماشي انا. ما نبغيش باغي ندخل في هذه الجزئيه لاني عارف لو كان انت اللي مديتو ماشي انا. انا عارف لو كان نقول لك الوضوء السنن تاعو من الاخر ما تعرفهاش انت. انت اللي مديتو ماشي انا. السنن تاع الوضوء نشوفها في اليوتيوب خويا. ماني جاي انا نتناقش. ما تحصلوش المشاكل ما تحصلوهاش في الائمه. شوفوا ديروا رواحكم انتوما، ديروا جروب معارضه، ديروا حاجه الله يسهل عليكم. اسمع صديقي، راك تخلص. اسمع راك تخلص من الضرائب تاع المواطن الجزائري.